باش نحكي لكم على منتوج جديد تونسي في عالم التجميل، اكيد نحكي لكم على ميسكا سكري. مرحبا مدام وفاء. مرحبا صابرين ومرحبا بالناس اللي تفرج فينا الكل. alors احنا توا الجمعة الثالثة نحكيو على ميسكا سكري، قلت لي المولود الصغير بدا يكبر. oui بدا يكبر. عليه بدا يكبر؟ اول حاجة لاحظناها انه العباد فرحانة بها برشا la marque. عطاو فينا ثقة كبيرة ونشكرهم ياسر، خاطر معظم plutôt تليفونات اللي جاتنا قالوا انهم عطاو الثقة في شخصي انا قبل la marque ساعه. وهذه حاجة معناها نفرح بها برشا، ونتمنى انه فعلا نكونوا قد الثقة ونوعد بهذا. ان شاء الله. ونوعد بهذا. donc ميسكا سكري عرفنا فيها، شنو نلقاو فيها la marque هذايا؟ شنو هما ال gamme الموجوده؟ هي gamme باش تكون variée، فيها برشا de produits، لكن احنا بدينا بال produit الاولاني اللي هو عمل نجاح كبير اكثر من اللي توقعناه. عملنا la crème فيني ليفت اللي هي la crème anti-rides، تمشي للنساء تمشي للرجال. كريم هذه تتعمل في الليل، c'est une crème اللي هي منها hydratante، منها تصلح les défauts de la peau، تنقص من les taches، كيف كيف elle agit على les petits boutons. في نفس الوقت المفعول الاساسي والاول والرئيسي هو انها تكبس الجلدة وتشحط la peau وتنحي التجاعيد. donc الاسئلة اللي جاتنا، هل تمشي معناها صغار وكبار؟ oui تمشي للصغار والكبار، تمشي من 20 سنه، خاطر تبارك الله كلمونا 74 عام، 80 سنه، كلمونا 50 سنه، معناها الاعمار الكل اتصلوا بينا oui. فراهي تمشي مع الناس الكل وتناسب مع البشرة الكل. اهم حاجة اللي هي خليتها تتناسب مع الناس الكل d'ailleurs هي المكونات صبري. En fait المكونات نتاعها الحلبه، وما ادراك ما الحلبه. معناها انا نعمل في بحث كبير كبير على الحلبه، اكتشفنا اللي هي معناها ساعة دواء لكل شيء. احنا هو المكون الاساسي في الفوني ليفت crème. donc الحلبة تعطي effet tenseur، معناها تملى البشره، تملى les rides، تعبيهم، on dirait واحد عمل filler ولا عمل بوتوكس ولا effet lifting. في نفس الوقت فيها اللوبين. اللوبين ذكر غني عن التعريف، احنا اول وحيد حكينا على اللوبين في تونس en 2015، والحمد لله اللي هو موجود في برشا produit اتنا. فموجود زاد في الكريم فيني ليفت. donc اللوبين ذكر يكبس الجلدة، au même temps c'est un effet antioxydant اللي هو ينقص من الاكسدة نتاع الجلده، التدخين نتاع البشره، كان نقولوا احنا ال peau terne، ال peau faible اللي تعبه. فيها زاد l'acide hyaluronique وفيها الكولاجين اللي هما الزوز normalement des protéines موجودين على بشرتنا، كي نرجعوهم احنا ونرجعوا النسبة نتاعهم في البشره، ترجع بشرتنا on dirait peau bébé، تمشي وترطب، تمشي وتولي بلاش défauts، بلاش شكل les rides، بلاش الحبوب، بلاش les pores، donc تمشي وتصفى ال peau. donc تبارك الله la crème هذه تعمل برشا حاجات، معناها كريم الحكة الصغيرة احنا نقولوا كي تحلها تعملها تستغنى على برشا d'autres produits، فما شكون تعمل برشا des produits، هذه تنجم تعاونك معناها. justement هي احنا اخترنا انها تكون ال produit الاول خاطرها تقريبا باش تلم اكثر من effet واكثر من مفعول، باش تمشي مع الناس الكل، صغير كبير نساء رجال، تناسب الاعمار الكل، وهي تشد بالقدا. زاد من الاسئلة اللي تتعاود، قداش تشدني la crème؟ donc راهي باش تشد بالقدا بالقدا، تقعد خاطر نكتة منها تعمل ما تعمل، وياسر hydratante، ياسر تصلح ال peau، donc la crème à tout faire، تعمل الدنيا الكل. très bien. يعني اللي يحب يختصر الثنيه، في يحب يلقى produit يعطيه اكثر من مفعول، يستعملها هي. واللي هي قلنا سعرها في متناول الجميع، قداش السوم نتاعها؟ 57 دينار. باهي برشا. والتوصيل نوصلوا فيه مجاني. مجاني. très bien. donc la crème هذه اللي نحكيو عليها احنا كل اسبوع لقات نجاح كبير خاطر بفضل التركيبة نتاعها. donc برشا ناس تلوج على كريم واحدة بسوم مرفق يعاونها باش تصلح بشرتها، للناس اللي ما عندهاش الامكانيات، التلامذه اللي يقراو. كريم هذه كما قلنا تتماشى مع جميع انواع البشره، يستعملوها في الليل. oui في الليل. في الليل قبل ما يرقدوا تنجم تستعملها. اليوم باش نعملوا offre صبري. اللي هو احنا قلنا توا انت قلت العباد اللي ما عندهاش امكانيات. انا اتصلوا بيا برشا قالوا لي هما ما عندهمش امكانيات وماذا بهم انهم يتحصلوا على الكريم. اليوم باش نعملوا لهم jeu concours، donc اللي يحب ياخذ ال crème gratuitement، un cadeau من عند مسكا سكري، يدخل لل page نتاعنا باش يلقى الفوتو نتاع الكريم، يتاجي ثلاثة من صحابه تحت ال publication نتاعنا. و invite قد ما ينجم les amis نتاعو. والحصه اللي باش نرجعوا بحذاكم صابرين، نعملوا لهم tirage au sort لهنا، اللي باش يربح نوصلوا له الباب الدار ال cadeau نتاعو، ونزيدوه cadeau اخر من Origine Bio اللي هي الماركة الام اللي هي توا في لندن. في لندن. donc merci beaucoup madame وفاء على l'offre هذايا. ادخلوا ال page وطبقوا التعليمات اللي قالتها لكم. ال page والعنوان والرقم موجودين اسفل الشاشه.